السلام عليكم. هوفر تبقى دايما الحل الأمثل لغسيل السجاد والأرضيات الصلبة والمفروشات في البيت. هذا الفيديو من شركة هوفر يعرض الفروقات بين الثلاث موديلات اللي شايفينها. الفرق الأول حجم الخزان، الفرق الثاني عرض الفوهة، والفرق الثالث الوزن. إنما تبقى الميزة المشتركة بين الثلاث موديلات هي تصميم الفوهة شبيهة بحرف الفي لضمان قوة شفط متساوية من الطرف إلى الطرف. احنا حنركز على الموديل الأخير اللي معروف باسم بلاتينيوم والمتوفر في أسواق المملكة العربية السعودية. يتميز هذا الموديل بعرض الفوهة، وعرض الفوهة يضمن غسيل سريع للشقة. Okay, let's look at the business end of the machine, where the cleaning happens. The Dual Power has an 11.75-inch nozzle, which makes it easier to get into smaller spaces. The nozzle on the Dual Power Max is 13 inches, and the Pro carries a 15-inch nozzle, so you can clean more space in less time. تتكون بلاتينيوم من 7 فرش دوارة. فرش الدوارة هذه تتميز بها شركة هوفر كبراءة اختراع للفرك الجيد والعميق للسجاد، إلى جانب الفرشات الحلزونية الطويلة. ميزة الكلين بوست تزيد في تدفق المحلول لغسيل البقع المستعارة. ماكينة هوفر بلاتينيوم مزودة بفرشاتين، الفرشاة الأولى اللي هي العادية، والفرشاة الثانية اللي هي الدوارة لغسيل الكنب والمفروشات. مزودة كذلك بأداة للغسيل الموضعي للبقع الصعبة. فيها ميزة إضافية اللي هي الرنس أو الشطف، سهلة التنظيف بعد الاستعمال. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا المشاركة في القناة، وشكرا.